الماسة الواحدة بتساوي زمرتين، يبقى الاربع زمردات فيهم كام ماسة؟ معلش ايه مسه دي؟ مسة يعني افهمها لك ازاي؟ انت لابس جولد اكيد فاهم. المسه الواحده بتساوي زمرتين، يبقى الاربع زمردات بتساوي كام مسة؟ 10. ازاي؟ مش المسه الواحده بتساوي 2؟ حلو. صح. يبقى الاربع زمردات بتساوي كام مسة؟ 2 4 8 10 12 8 8 ولا 12؟ 8 متأكد؟ تكون 12. 8 8. هو انت بتاخد معلوماتك من